سامسونج عم تعملنا كل ميزة بالغسالات، عم تبهرنا فيها. عم تعمل بالأدوات الأجهزة الإلكترونية والكهربائية ميزات كتير حلوة. واحدة من ميزاتها الغسيل بالفقاقيع. يعني دواء الغسيل بتحوله لفقاقيع وبتغسل الغسيل بالفقاقيع. ميزة يعني جدا رائعة. خليكم مع لنهاية الفيديو، رح أعملكم شرح كامل عن الغسالة نوع سامسونج، وعم بضع ميزاتها. واحدة من ميزاتها هو الغسيل بالفقاقيع. فيها كتير ميزات الغسالة. خليكم معي لنهاية الفيديو إن شاء الله. بداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع هذا الفيديو شرح كامل عن غسالة نوع سامسونج، غسالة 8 كيلو، موديل WF 1802 WBC. غسالة جدا رائعة، فيها كذا ميزة كتير حلوين. خليكم معي لنهاية الفيديو لنقدر نشرح البرنامج بشكل سريع، وبعدين نحكي عن الميزات تبع الغسالة. بداية عنا الطفي والتشغيل، كبسة لحالها خارج البرنامج. وبداية أنا بدي أشكر كل المتابعين، كل مين عم يرفع القناة، كل مين عم يشارك الفيديوهات ليستفاد أكبر عدد ممكن. إذا في مجال اللي عنده أي سؤال لأقدر جاوبه بالشكل الصحيح، يكتب لي اسم الغسالة مع الموديل تبع الغسالة أو جلاية أو اللي أي قطعة، بعدين بيكتب لي السؤال تبعه لأقدر جاوب بشكل صحيح. بداية بعد الطفي والتشغيل، عندي أول برنامج بيشتغل اللي هو القطنيات. مثل ما شايفين معي الضوء الأحمر، بياخد ساعتين وعشر دقايق، كله قابل للتعديل. هذا بياخد 60 درجة حرارة. واحدة من ميزاتها بتكتب لك بيكتبوا لنا كم برنامج الغسالة عندها. يعني أول برنامج الغسيل العادي، تاني برنامج الشطف. مثل ما شايفين معي، أول برنامج الغسيل، الشطف. اقدر اوضح لكم اكتر، ما بعرف اذا بيتوضح معي. بثالث برنامج اللي هو الدورة السريعة، مثل ما شايفين معي. عندي البرنامج الثاني اللي هو برنامج الالوان الاصطناعية اللي مركبة تركيب، ساعة 31 دقيقة، 40 درجة حرارة، 3 برامج، 1200 دورة تنشيف. كمان هي البرامج هي يعني شغلة كمان ميزة حلوة بالغسالة. البرنامج اللي بعده للجينزات، ساعة وعشرين دقيقة، 30 درجة حرارة، 3 برامج، 800 سرعة تنشيف. برنامج اللي بعده يلي هو لأغطية اللحف أو أغطية المخدات، وجوه المخدات ووجوه طومة الصوفايات تبعات الصالون أو هذا. بياخد معنا ساعة وتسعة وثلاثين دقيقة، 40 درجة حرارة، 3 برامج، 800 سرعة تنشيف. برنامج اللي بعده للألوان الداكنة، ساعة وعشرين دقيقة، 40 درجة حرارة، 4 برامج بياخد عندي. مثل ما شايفين 4 برامج في دورة شطف زيادة، 40 درجة حرارة، 4 برامج، 1200 سرعة تنشيف. البرنامج اللي بعده اللي هو برنامج الغسيل اليومي أو غسيل سريع، مثل ما نقدر نقله كمان، 55 وقت البرنامج، 40 درجة حرارة، برنامجين بياخد، 1200 سرعة تنشيف. برنامج كمان هي واحدة من الميزات. تشوفوا عم نعدل الميزات بالشرح، تموا مع نهاية الفيديو تعرفوا الميزات تبعه. وهي برنامج خاص لتنظيف الجرن الغسالة. يعني نحن بنحط المواد تبع تنظيف الجرن، القازان تبعها، تعمل تنظيف مشان اذا غسالة عم تطلع ريحة، عم تطلع كلس، عم يطلع لها ريحة بنهاية البرنامج. طبعا انا حكيت كتير بالبرامج انه كيف نحن من بعد ما بنخلص غسيل شو بنعمل بالغسالة، وهلا بنهاية الفيديو رد برجع بقلكم. برنامج تنظيف الجرم بياخد ساعة وستة وعشرين دقيقة، 70 درجة حرارة، برنامجين، تنشيف ماله داعي، 400 دورة تنشيف. مشان هيك يعني هن مخففينه، ما في داعي لانه للتنشيف كتير بيهمون الغسيل. برنامج اللي بعده برنامج الشطف، شطف بالدواء بمعطر الغسيل وتنشيف، اللي هو 17 دقيقة، برنامج واحد تبع الشطف.
1200 سرعة تنشيف. برنامج اللي بعده التنشيف 12 دقيقة. 1200 سرعة تنشيف. برنامج اللي بعده الغسيل اليدوي 31 دقيقة زمنية 30 درجة حرارة. برنامجين 400 سرعة تنشيف. برنامج اللي بعده اللي هو برنامج الصوف 37 دقيقة 40 درجة حرارة 3 برامج 800 سرعة تنشيف. برنامج اللي بعده البرنامج غسيل البيبي غسيل الأطفال بياخد 95 درجة حرارة 4 برامج 1200 دقيقة ساعتين و13 دقيقة. 1200 عفوا 1200 سرعة تنشيف ساعتين و13 دقيقة. برنامج اللي بعده بعتذر على قطع الفيديو. برنامج اللي بعده وين كنا بالبرنامج اللي بعده اللي هو برنامج الغسيل للألبسة اللي بتطلع فيها مشوار واحد. يعني ألبسة هلا بالصيف الواحد بيطلع مشوار ما بيرجع بيلبسون نفسهم الألبسة وبنفس الوقت مو متوسخين كتير يعني من الجسم يعني بهالجو بهالشوب هذا. برنامج الألبسة العادية يعني اللي مو متسخة كتير ما بنفس الوقت مثل ما شايفين معي ما بياخدوا حرارة كتير يعني 30 درجة حرارة. 3 برامج 1200 سرعة تنشيف. بياخد معنا وقت ساعة و18 دقيقة. برنامج اللي بعده البرنامج غسيل اقتصادي جدا. اقتصادي جدا يعني هن مثل ما كاتبين غسيل اقتصادي جدا غسيل سوبر بالاقتصادي اللي هو مي باردة بيغسل ساعة واثنين وخمسين دقيقة. برنامجين 1200 سرعة تنشيف. بيغسل بالفقاقيع. ميزة الفقاقيع هلا رح نبلش لحنا بنحكي عن شوي عن ميزاتها مثل ما حكينا. ميزات القابلة للتعديل عنا مثلا البرامج 3 برامج هدول بنعدوا من عدد تنشيف. عنا بالميزة تنظيف الآذان. ميزة الفقاقيع هلا نحن هون. ميزة الفقاقيع هي اللي بتخلي الغسالة ما بعرف اذا بدي احاول ورجيكم اياها الصورة ما عم توضح كتير الرسمة. ميزة الفقاقيع اللي بتخلي الغسالة عم تغسل بالفقاقيع يعني دوا الغسيل مع المي مع البخار تبعه التجديد تبعه وقت عم تغسل بقلب الغسالة عم تحولها لفقاقيع. ميزة كتير حلوة. تنظيف رائع طبعا. السامسونج غني عن التعريف بالتنظيف تبعه. نرجع نكمل. هي ميزة الفقاقيع فينا نطفيها بأي برنامج وفينا نشغلها. تسريع للبرنامج 15 دقيقة صار عنا البرنامج. فينا نساوي 20 دقيقة 30 40 50 ساعة. الوقت النظامي تبعه ساعتين وعشر دقايق. يعني مثل ما شايفين معي تسريع البرامج يعني بعض الغسالات تسريع البرامج تبعها اللي هو بيختصر مثلا عن ساعة او عن 40 دقيقة. نحن بس نكبس الكبسة بيختلف معنا ساعة او 40 دقيقة بس مثلا يعني بدال ساعتين بصير ساعة وعشر دقايق مثلا. اختصرنا وقت محدد. هون نحن فينا وقت عم نكبس تسريع البرنامج عم يعطينا عم يختلف عنا التنشيف عم يختلف الحرارة عم يختلف الوقت. يعني مثل ما شايفين معي يعني ب20 دقيقة فيكم تغسلوا. ب30 دقيقة مع درجة حرارة 30. 40 دقيقة مع درجة حرارة 30. 50 دقيقة ساعة. الوقت النظامي تبعها بترجع للوقت النظامي. هون عندي تنقاية البرامج. شو بدي غير تبع الفقاقيع حبيت بدي اياه ما بدي اياه بطفي. زيادة مي. زيادة غسيل متسخ جدا. غسيل جدا متسخ. شوفوا قديش صار الوقت عندي 3 ساعات و48 دقيقة. طبعا كمان فيها ميزة اللي رح احكيها بنهاية البرنامج. الغسيل اللي ما بدي اياه يتجعلك كتير بحط عليها. تنقاية البرامج اضافية. سرعة التنشيف فيني اطفيه فيني احطه 1200. تنقاية البرامج فيني ساويها 5 برامج 5 مراحل. بعض البرامج طبعا يعني بغير منه ما في يعني عندي 5 مراحل.
مثل الصوف مثلا او شي بثلاث برامج. يعني كل برنامج عنا في خيارات محددة. عندي السرعة درجة الحرارة فيني اطفيها، فيني روح فيها لل95. طبعا الساعة كلياتكم بتعرفوا الوقت تبع الساعة. لون إقامة كمان كلياتنا كل فيديو بحكي عنها انه بصير بتاخد من درجين صابون. وان شاء الله هيك تكونوا استفدتوا بنهاية الفيديو. ما كون طولت عليكم كتير، ورح احكي لكم على بنهاية البرنامج بعد ما بتغسل الغسالة مشان ما تطلع ريحة بالجرن بنخلي الباب مفتوح مثل ما حكينا باول بالفيديوهات السابقة. باب تبع الصابون مفتوح وباب الغسالة مفتوح. وان شاء الله هيك تكونوا استفدتوا من الشرح. شكرا لكم على المتابعة. ما تنسونا من لايك ورفع الفيديو.